المفروض تخلي عيلتي على جنب. فينا نفتح صفحة جديدة؟ أنا راجع الشام. مين بده يحميك هونيك أنت وعيلتك؟ أنت من كل عقلك مفكر إنك عم تحميني أنا وعيلتي؟ ولك أنا من أول ما تعرفت عليك ما في مشكلة إلا نزلت فوق راسي، غرقت بالوحل، ورطت مرتي بجريمة قتل، وانت قاصد انك تورطها بس مشان تزلني وتتحكم فيني، لانك شو انت عم تحميني انا وعيلتي. اسمعوا لك بيروتي، من هاللحظة ممنوع تتدخل فيني وبحياتي لو كان هالقد. فهمت؟